الخير عليكم حبوباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. ان شاء الله الفيديو هذه تلقاكم بالف خير يا رب. Alors قبل ما نبدا الفيديو راح نفهمكم الفيديو تاع اليوم، راح نريبوندي عليها les questions اللي لحقوني بزاف في الفيديو اللي فاتت، وحبيت نشكركم vraiment، بارك الله فيكم على les commentaires، على les j'aime، على le merci beaucoup vraiment، بارك الله فيكم، التفاعل بسم الله ما شاء الله. Alors ما تنسوش تزيدوا تدعمونا هكا في الفيديو هذا ب like، فعلوا الجرس هكا باش يلحقكم كل جديد البنات. Alors la question الاولى ومن بعد نفهمكم على الفيديو. La question الاولى اللي تلحقني بزاف: est-ce que مزوجه؟ Est-ce que هدي دارك؟ وفهمينا. Donc نقول لكم ماشي مزوجه، وعن قريب ان شاء الله راح نبدا لكم les vidéos هذوك تاع التحضيرات تاع الجهاز وكامل. Donc restez branchés، راح نجيب لكم غير جديد وغير les bons plans. الدار اللي راني فيها دوكا، donc عايشه فيها انا، جداتي وخالي صغير ماشي مزوج. Donc انا ملي كنت صغيرة تربيت في دار جداتي، عندي والدي ربي يحفظهم لي. Donc عندي زوج خاوه، اخت، خويا يقرا في كندا صغير عليا، وواحد اخر deuxième S في ال lycée. البنات كاين غير انا في الدار، فهمتوا؟ ودارنا اسمها دارنا وين تكون ماما وبابا ساكنين قدام دار جداتي، اسمها ماناش بعاد على بعضنا، فهمتوا؟ Donc عاد جدتي اسمها هكا pour le moment ما كانش عروسه معاها في الدار وكامل، donc انا اللي راني معاها. نهار نخرج انا عروسه راح تجيب عروسه هي تاني، ولا ان شاء الله تدخل عروسه قبل ما نخرج. المهم ربي يرزق كل واحد فينا وكل وحده فينا وكل وحده تتفرج الفيديو برنو الستر، ربي يفرحكم ان شاء الله. و la deuxième question تاني: قريتي ما قريتيش؟ Donc oui، عندي un master en économie bancaire et دوكا هكا راني نخدم في une école de formation. Donc كيما شفتوا في la vidéo نخدم من 8:30 حتى ل 4:30. Donc صباح نحل l'école، ندير la programmation تاع la semaine، les profs اللي يقريو les formations، ندير les prises de contact. المهم الخدمة كامل. كي كملت دخلت للدار، donc كنت صايمه اليوم. Alors واش درت؟ دخلت للدار، رحت directement درت الروتين تاعي، توضيت، صليت صلاتي. بعد ما صليت صلاة شربت كاس قهوه، كان اذن المغرب، donc شربت كاس تاع القهوة ودخلت directement للكوزينه. Donc تشهيت البوراك، قلت نديرو. والله يا البنات صدقوني قسما بالله من الكاس تاع القهوة هذاك ما زدت والو، ما قدرتش، ça y est ما كنت عيانه، الماكلة ما كنتش قادرة ناكلها. Donc درت البوراك، انا نديرو هكا بال poulet، نقطعو هكا c'est des cubes، نقليه مع شوية تاع البصل، ملح، فلفل الكحل، les épices تاع ال poulet، شوية تاع la moutarde، ومن بعد نزيد عليه هكا شوية تاع السلق يزيدو يتقلب bien معاه، و نفرغ عليه la crème fraîche وال fromage، يجي بزاف بنين. صدقوني جربوه وردوا لي بالخبر، عباكم le goût تاعو ما شاء الله. وزدت قلت والله غير نعجن هكا زوج مطلوعات هكا صغار. Donc نحب ندير المطلوع تاع زمان، ندير فيه 3 كيلات تاع سميد، ندير فيه زوج مغارف تاع خميره تاع الخبز، مغرف تاع السكر، ندير فيه سينوج، نعجنو بالماء يكون دافي، من بعد نخليه يريح شوية، ومن بعد نعاود نجبدو نزيد نعجنو حتى وين يطرى bien، ندير له الملح vers la fin. كي نديرو الملح vers la fin ندير شوية تاع زيت، نفتحو sur ال papier هكا cuisson باش يسهل عليا كي نطيبو. شوفوا والله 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 عباكم يجي شحال خفيف وواحد البنه ما شاء الله، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. Donc بعد ما نكمل كامل حطيت لهم العشاء، تعشاو، غسلت المواعن هذوك، غسلت la plaque، نقيت الكوزينة كامل، سيقت حاشاكم sanitaire و toilette، وهزيت البيدون درت سانيبون وفوت على الارض وكامل. La question واحدة اخرى تاني اللي لحقتني على le parquet. Donc هذاك c'est pas le vrai parquet، هذاك تاع الحطب، c'est le faux parquet، donc تسيقوه عادي جدا، فهمتوا؟ Parce que هذه la question تعاود لي tout le temps tout le temps، même في انستغرام. D'ailleurs راح نخلي لكم هنايا une photo تاع ال compte تاعي تاع انستغرام، c'est un compte officiel. راني tout le temps تما نبارطاجي، درت مسابقات surtout العرايس والبنات اللي راهم يجهزوا، درت مسابقات ان شاء الله تكون bien sûr les gagnantes اللي راح يكونوا ان شاء الله يكونوا منا من يوتيوب ثاني. Donc voilà، هادو هما les questions اللي لحقوني بزاف واني ريبونديت عليهم. دوكا انا اللي حابة نسقسيكم، نقول لكم خلوا لي في les commentaires نوع les vidéos اللي تحبوهم، اللي تحبوا تشوفوهم. الا عندكم des questions تفضلوا. واش تاني؟ Bon نسيت عفسه، يسقسوني انت منين؟ Donc انا من بجاية، فهمتوا؟ انا من بجاية وبابا تاني من بجاية، بصح اصلو من بسكره. Parce que بزاف كي يسمعوني نهضر عربية يقول لي بصح تهضري العربية بزاف. Oui نهضر العربية بزاف parce que في دارنا تاني نهضروا بالعربيه، mais كي نهضر لكم بالقبايليه تاني ما تفهموا فيها والو. Donc نهضر les deux langues ونهضرهم couramment، سما ما normal. Voilà, donc j'ai essayé de répondre à toutes les questions. سما répondit لكم على les questions كامل. الا عندكم d'autres questions، قلت لكم خلوهم لي في les commentaires. نعاودو نوليو دوكا la vidéo تاعنا. Donc قلت لكم بعد ما حطينا لهم العشاء، غسلت المواعن كامل، نقيت الدار، الله الله، درت désodorisant، رحت حطيت واسمو، درت فيها تدويشه خفيفه، au moins هكا نحس روحي شويه، ورحت رقدت directement. الا عندكم des questions على les routines هادو كامل، parce que كاين يسقساوني، قولوا لي، قلت لكم في les commentaires كامل واش راكم حابين وانا ندير لكم على عيني وراسي. نقول لكم دوكا تهلاو في روحتكم و à la prochaine vidéo ان شاء الله.